بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كاملين بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم واحد التشكيلة تاع جليلبات اللي وجدوا ليا. غادي نبدا لكم باول جلابه، هي هذه، حتى هي بزواقه المعلم، وهي بالسفيفه والعقد حتى لتحت كما كتشوفوا، فيها فتيحه من الامام، فيها زواقه المعلم من السطوق. ها نتوما شوفوا الكميمات كيفاش جاو. درت تحت هاد القفيطين ديال الموسلين في البوردو، شوفوا الطريزه ديالو كيفاش دايرة. نتوما شوفوا من هنايا، شوفوا كيفاش جا. جلبه جات غزاله ما شاء الله. بالنسبة للثوب هذا كريب جوهره، شوفوا تويه برطب صيفي خفيف. نبعد لكم باش تشوفوها كيفاش كتبان. يعني جلابه همويه، بغيتيها للحضور، بغيتي تلبسيها بوحديتها، بغيتي تلبسيها deux pièces، اللي بغيتي. جات غزاله البنات، العقيدات هابطين حتى لتحت، السفيفه. واخا التصوير ما كيعطيش الحاجة حقها كما كنقول لكم، يعني مباشرة راه روعه ما شاء الله. بالنسبة للعبارات، الكتاف 40 سنتيم، والكم 61 سنتيم، الصدر فيه 32 سنتيم، والطول متر 36. قصرت الجلابه على القفطان هانتوما باش كيبان هذا القفيطين هذا، ولكن اللي بغات غادي نطلق ليها الطول، اللي ما بغاتش تجي جلابه قصيرة. شوفوا هانتوما راه العطفه كبيرة، اللي ما بغاتش يبقى كيبان هكا القميص غادي نطول ليها الجلابه. وكاين هذا الموديل هذا بالكمبيوتر، هذا التعصاب بالكمبيوتر، شوفوا كيجي متقون، زواقه غزاله البنات نتوما. والخدمة في الجلابه نص طوق، عقيدات والخدمة نص طوق، وهابطه بالطريسنات حتى لتحت كما كتشوفوا. ما فيهاش الفتيحات، لحقيتهاش هي عريضة، فيها الزواقه حتى في الكميمات. شوفوا نفس الزواقه حتى في الكميم. قب كبير، بعد لكم باش تشوفوها كيفاش كتجي. بالنسبة للعبارات ديالها، عندنا في الكتاف 22، عندنا في الكم 62، في الصدر 33، وفي الطول متر 43. شوفوا ليا هذه البنات بالرنده، خدمة على جوج شعرات. شوفوا الرنده كيفاش دايرة. هذا ال bleu marine مغلوق، الكميمات بالالوان، نفس الالوان اللي في الخديمه في الضرس. وشوفوا القب حتى هو باللوينات. نتوما كما قلت لكم راه بعض المرات ما كيكونش عندي الوقت باش غادي نصور شي جلابه، كتجي شي اخت كتاخذها ما كنبقاش نلقى الوقت باش نصورها، يعني داكشي اللي كيبقى هو اللي كنصور لكم. غادي نقول لكم دابا العبارات ديال هادي في الكتاف 21، في الكم طول الكم 60، في الصدر 30، وفي الطول متر 43. بالنسبة للتوصيله البنات كنصيفط في الامانة، ثمن الامانة 40 درهم. كاين هذا الموديل هذا بالبرشمان، شوفوا هذا اللوين الاسود كيبان بحال bleu marine، هذا راه اسود غامق. شوفوا خديمه في القب، شوفوا ال finition ديال الخدمة نتوما، والخديمه في الصدر هابطة نصف طوق، وهابطه بالقطيب حتى لتحت. شوفوا فيها زواقه د البرشمان على هذا الشكل. شوفوا الخديمه البنات، شوفوا كيفاش دايرة، يعني شي حاجة متقونه، وفيها هاد الزواقه حتى في الكميمات. شفتوا غزاله هاد الجليبه ما شاء الله، واخا التليفون ما عطيهاش حقها. شوفوا، وحتى الاضاءة البنات كنصور بالنهار، يعني هذاك الشيء علاش الاضاءة شوية كيبان اللون باهت. نبعد لكم باش تشوفوا الجليلبه كيفاش كتبان. شوفوا، وهذه جلابه واحدة اخرى، هذه البنات بالثوب كريب جوهره كما كتشوفوا نتوما، فيه هاد الخديمه هذه بزواقه المعلم وعقيدات نص طوق. شوفوا الخديمه حتى في الكميمات. شفتوا حتى هي جات دايرة ما فيهاش فتيحات. وشوفوا هذه حتى هي نتوما السفيفه نص طوق وزواقه المعلم فوق السفيفه وفي الجناب تاع السفيفه، وهابطه حتى هي بالخياطه حتى لتحت كما كتشوفوا، مسدودة ما فيهاش فتيحات. شوفوا الكميمات حتى هما كيفاش كيجيو، نفس الخدمة اللي في الجلابه كاينه حتى في الكميمات. وهنايا الخدمة حتى في القب كما كتشوفوا، ودايره من طبيعة الحال في القب حتى من الخلف. نتوما شوفوا كيفاش كتبان، غادي نبعد لكم اللي بغات تسكريني. جلال ما شاء الله روعه، ثوب deux faces كما كتشوفوا نتوما، راه كلشي باين. بالنسبة اللي بغات شي حاجة غادي تصيفط ليا audio، صيفط ليا screen ديال الجلابه، وان شاء الله غادي نتواصل معاها ونصيفط لها فين ما كانت. بالنسبة للتوصيل البنات راه كيوصل تقريبا، كتوصل الامانة في 24 ساعة. والا كانت شي بلاصة بعيدة ولا يعني شي village ولا شي حاجة كتكون 48 ساعة. بالنسبة للعبار ديالها، الكتاف 40 سنتيم، الكميم 59 سنتيم، الصدر 31 سنتيم، والطول 1.40 متر. نتوما شوفوا ليا هادي البنات جات روعه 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 ما شاء الله. شوفوا العقيدات ديالها كيفاش جاو نتوما، شوفوا الخديمه حتى هاد الثوب مليفه deux faces كما كتشوفوا نتوما، الثوب مطلوق، الخديمه جات نص طوق والملاقيه هابطة حتى لتحت. هانتوما كما كتشوفوا، غادي نقرب لكم باش تشوفوا الخديمه مزيان. هانتوما البنات الخديمه حتى في الكميمات، شوفوا هاد الرانده مخدومة على جوج شعرات، فيها هاد الصديفات هادو تاع الرانده كما كتشوفوا، تويب كما قلت لكم رطب. ها نتوما شوفوا ال finition تاع الرانده. بالنسبة للعبارات ديالها، عندنا في الكتاف 21 سنتيم، عندنا في طول الكم 60 سنتيم، في الصدر 32 سنتيم، والطول 1.43 متر. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم. كما قلت لكم البنات، اللي عجبتها شي جلابه غادي تسكرينيها، تصيفط ليا في الواتساب وتقول لي المدينة فين كاينه والعبار ديالها، وان شاء الله غادي نصيفط لها فين ما كانت.